بسم الله الرحمن الرحيم. الآن معنا مجموعة مسابقة بين المجموعات مع طلاب الصف التاسع، ومع الآن مع مجموعة سفراء التغير. عرف معرفة الله. هو معرفة الله. من يعرف الله مقام ربنا الكريم وصفاته العلى. ممتاز ما يليق بجلاله. ممتاز، بارك الله فيك. ولديهم نقطة. وأما الآن مع المجموعة سفراء المعرفة، عدة مصادر معرفة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن الكريم والنظر والتفكر في المخلوق. ممتاز، بارك الله فيك. وحصلت المجموعة المعرفة على نقطة. وأما الآن مع مجموعة الابتكار، اذكر ثلاثة من ثمار معرفة الله. الثقة بالله، حب الله، قول الحق. الشجاعة وقول الحق. ممتاز، بارك الله فيك. وحصلت مجموعة الابتكار على نقطة. وأما الآن مع مجموعة سفراء الإبداع، وعلامة خطأ أمام العبارة الخاصة بما يأتي. معرفة الله تحدث الإنسان عن معاصي ومخالفات الله وأمره. صح. ممتاز، بارك الله فيك. وحصلت على نقطة. وأما الآن ننتقل إلى قسم الحديث، ومع المجموعة الأولى سفراء التغير. يقصد بالتجسس وتلمس أسرار الآخرين وتتبع عوراتهم. ممتاز، بارك الله فيك. وحصلت مجموعة التغير على نقطة. السؤال الثاني إلى مجموعة المعرفة، ما معنى بسواء الضد؟ واتهام الآخرين وتتبع عوراتهم. حصل على نصف الإجابة ولديه نصف درجة. السؤال الثالث إلى مجموعة الابتكار، ضع دائرة حول الإجابة الصحيحة من وسائل انتهاك العرض: الغيبة والنميمة، خيانة الأمانة، خلف الوقت. الغيبة والنميمة. ممتاز، بارك الله فيك. وحصل على نقطة. مع مجموعة الإبداع، اذكر حديث الأخوة والتكافل. مجموعة الإبداع، اذكر حديث الأخوة والتكافل. اطلع. ممتاز، بارك الله فيك. وحصلت على نقطة. وأما الآن ننتقل إلى قسم الفقه، ومع مجموعة سفراء التغير. الحج هو الركن الكم؟ الرابع من الأركان الخامس. وأما الآن ننتقل إلى مجموعة سفراء المعرفة. ما هي الطواف؟ عدد أقسام الطواف. إعادة السؤال إلى مجموعة سفراء المعرفة. كم أشواط السعي بين الصفا والمروة؟ 7 أشواط. ممتاز، بارك الله فيك. ولديه نقطة. وننتقل إلى مجموعة سفراء الابتكار. الوقوف بعرفة الركن الكم؟ الركن الثالث. الإجابة خاطئة، وهو الركن الثاني. ولديه الابتكار صفر. وننتقل إلى مجموعة سفراء الإبداع. أسفل الجبل هو جبلين.
أسفل جبل عيش. غلط. وهو جبل الرحمة. والمجموعة الفائزة مجموعة سفراء المعرفة.